أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الله الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. اللهم زد وزد. الله الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله. سبحان الله سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله
لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. أحسنت فضيلة الشيخ قارئ كرامة للنعيم. يلا الله. نعرہ تکبیر. تلاوت کے دوران نعرہ نہیں. لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله سبحان الله. الله الله الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. فتح الله عليك. الله الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله سبحان الله.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله. بارك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن. سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. المؤمن المهيمن العزيز. المؤمن المهيمن
सुभान अल्लाह। अल-मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुभान अल्लाह। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। अल्लाह अल्लाह। वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना। सुभान अल्लाह। युसब्बिहु लहु मा السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله